السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة في ماروك. معكم عبد الحديث النوحي. دابا ملي سالينا الكور ديال لي زاسيد اميني غندخلو دابا في لي بيبتيد. دونك لي بيبتيد غنعطيو في الاول اون بتيت ديفينيسيون. دونك لي بيبتيد سون دي polymères d'acides aminés reliés entre eux par des liaisons peptidiques. إلا عقلتو على لي liaisons peptidiques كنا شرحناها في الكور ديال لي زاسيد اميني. C'est une liaison entre NH2 ديال un acide aminé et COH ديال un autre acide aminé, donc par des liaisons peptidiques. وهنا نديرو لا ديفينيسيون ديال لا liaison peptidique. ديجا كنا درناها, juste un rappel. Donc c'est la formation d'une amide entre le COH d'un acide aminé et le NH2 d'un deuxième acide aminé. هنا كاينه واحد لا ديفيرونس ما بين لي بيبتيد et les protéines. Donc les peptides et les protéines se différencient par ثلاثة الحاجات. أولها هي le nombre d'acides aminés. Le nombre d'acides aminés. Deuxièmement, l'ordre des acides aminés. Et troisièmement, la nature des acides aminés. Donc, les trois différences ما بين les protéines et les acides aminés généralement هو le nombre ديال الأسيد أميني. وهنايا غادي نديرو دي كونفونسيون, يعني شي حوايج, شي ثوابت اللي كاينين في لي زاسيد أميني. دونك اول حاجه لو نومبر داسيد اميني في لي بيبتيد. جينيرالمون باش كنديفيرونسيو لي بيبتيد على البروتيين كيحددوها لي شيرشور تقريبا 50 اسيد اميني, ما بين جوج مينيموم 2 حتى 50 تقريبا اسيد اميني. هي ماشي ريغل جينيرال, مي هذا لا ماجوريتي دي ساينتيفيك ديت كو 50 اسيد اميني هو لو نومبر ماكسيمال. ملي كديباسي 50 اسيد اميني كيوليو يهضروا على لي بروتيين. لا نوميناسيون ديال لي زاسيد اميني. دونك في النوميناسيون كاينين ثلاثه الحاجات اللي تعقلوا عليهم. لا نوميناسيون بعدا كتم دو غوش ا دروات, لا غوش ا دروات. دونك هذاك لاسيد اميني اللي كيكون ا غوش كيتسمى لاسيد اميني ان تيرمينال. ندورو عليها. والاسيد اميني اللي كيكون ا دروات سي ان اسيد اميني سي تيرمينال. و لي زاسيد اميني انتراشين كيكونوا وسط لاشين كيتسموا دي ريزيدو. دونك هذا علاش سي تيرمينال, هذا علاش ان تيرمينال. دونك فهذا اللي كيكون ا غوش كيكون عنده واحد ان اش 2 ليبر, و لو ديرنيي كيكون ا دروات كتكون عنده واحد سي او اش ليبر. دوكو هذا كيتسمى سي تيرمينال وهذا ان تيرمينال. دونك on nomme les résidus comme suit. هذه هي لا ريغل ديال النوميناسيون ديال لي ريزيدو. دونك كناخذوا الغاسين دو لاسيد اميني, الغاسين ديال لو نون ديال لاسيد اميني, وكنزيدوا عليه لو سيفيكس إل. وهنا عندنا دي زيكزامبل. دونك الانين غناخذوا منه الغاسين. الا لاحظتوا كاع لي زاسيد اميني كيساليو بإن. دونك هذيك لا بارتي الاولى هي الغاسين. دونك الانين غتولي الانيل, و ميثيونين غتولي ميثيونيل. هادو بالنسبه لي ريزيدو. و لي زوطر اميني كتبقى سميتهم هما هادو في لي بيبتيد. دونك
حاجة أخرى هضرنا على نوميناسيون دي زاسيد أميني كي كونستيتيو لي بيبتيد. دابا نهضروا على لي تيب دو بيبتيد. كاينين 3 تيب ديال لي بيبتيد. كاين لو بروميير تيب سي لي بيبتيد مونوكاتينير اي لينيير. دونك هاد لي بيبتيد سون اون سول شين لينيير ديال لي زاسيد أميني constitué par différents acides aminés ou bien des liaisons peptidiques, l'acide aminé 1, 2, 3, etc. C'est l'acide aminé 1. Donc, il y a une seule chaîne linéaire, ما فيها حتى حاجة أخرى. Le deuxième type هو les acides aminés, les peptides monocaténaires et cycliques. Donc, شنو la particularité ديالهم هو كيكون présence d'une liaison covalente entre chaînes. غالبا كتكون بون دو سلفور. دونك الشكل ديالهم كيكون بحال هكا تقريبا. هذا لاسيد اميني عندنا هنايا بوزيسيون ان تيرمينال وهنا لا بوزيسيون سي تيرمينال. كتكون وسط لاسيد امين وسط البيبتيد كتكون اون ليزون كوفالونت وسط البيبتيد. دونك هو اون سول شين مي وسط منها كاينه اون ليزون بيبتيديك انتر شين. دونك هنايا عندنا سلسله واحده وفيها اون ليزون بيبتيديك انتر شين اون ليزون كوفالونت انتر شين. كاين لو troisième type et le dernier c'est les peptides polycaténaires. Donc من السميه ديالها polycaténaire poly يعني plusieurs caténaire chaîne. Donc présence d'une liaison interchaîne. Donc هنا كيكون عندنا plusieurs chaînes وبيناتهم دي liaisons peptidiques. هادو هما لي تيب. دابا غادي نهضروا على الديتيرميناسيون ديال لي ستركتور. نكمل بعدا هنايا الشرح ديال البوليكاتينير. دونك البوليكاتينير قلنا كيكونوا بليزيور شين وبيناتهم دي ليزون انتربيبتيديك. دونك بوسيبل يقدر يكون عندنا عاوتاني اون اوتر شين هنايا بيناتهم دي ليزون كوفالونت. دونك بليزيور شين مفرقين وبيناتهم دي ليزون انتر شين. في هاد الحاله انتر شين غنسطروا على هاد انتر شين وهنايا بريزونس ديال ليزون انتر شين. دابا ديتيرميناسيون ديال لا ستركتور دي بيبتيد. دونك جوج حاجات هنا. il s'agit de déterminer la nature de chacun des acides aminés qui le composent et deuxièmement l'ordre dans lequel ces acides aminés sont reliés. Donc هاد الجوج كلمات عاودتهم باش كنأكد عليها باش تعقلوا عليهم. دونك باش نديتيرمينيو لا ستركتور دان بيبتيد خاصنا نعرفوهم مناش كيتكون لي زاسيد اميني مناش كيتكون والترتيب ديالهم كيفاش دايرين في وسط هاد السلسله هادي. وهنا اون ديفينيسيون. دونك لا ستركتور بريمير on définit la structure primaire d'un protéine comme étant l'enchaînement. Donc l'enchaînement ديال les résidus. L'enchaînement l'enchaînement covalent des acides aminés, des résidus d'acides aminés. Donc la structure primaire d'une protéine ou d'un peptide c'est l'enchaînement covalent des résidus d'acides aminés. Donc هذه هي la structure primaire. Donc pour déterminer la structure هنايا une autre phrase عندنا في الكور. L'établissement de la séquence primaire d'une protéine n'est pas une opération facile. Donc c'est quelque chose de difficile. علاش ماشي سهله؟ حيت اول حاجه بعد قبل ما نخدموا على البروتين ولا البيبتيد ديالنا باش نخدموا عليه خاص اول حاجه لو بوريفي. Donc il faut d'abord purifier un échantillon de cette protéine ou de ce peptide puis réaliser les étapes suivantes.
أول حاجة déterminer le nombre de donc le nombre de chaînes peptidiques indépendants constituant le peptide ou la protéine. دونك باش نديتيرمينيو لا ستركتور ديالو كي داير، اول حاجه خاص نعرفوا شحال فيه من شين، واش فيه بليزيور شين ولا فيه اون سول شين. ثاني حاجه ديتيرميني لي ليزون انتربيبتيديك ولا لي ليزون بيبتيديك لي دو. دونك اول حاجه نديتيرمينيو لو نومبر دو شين، نعرفوا شحال من شين، والثانيه نديتيرمينيو لي ليزون بيبتيديك et interpeptidique. هي هذيك interpeptidique. et même إلا كانت حتى intrapeptidique. peptidique. les trois types ديال les liaisons peptidiques وسط la chaîne inter من بين les différentes chaînes و intra au sein de la même chaîne اللي كتكون عندنا monocaténaire et cyclique. وثالث حاجة déterminer la composition en acide aminé. donc هادوك les acides aminés شنو هما؟ la composition en acide aminé. donc la nature ديالهم، c'est-à-dire la nature ديال هذيك واش عندنا alanine ولا glycine ولا tyrosine ولا شنو les acides aminés اللي عندنا. donc pour cela باش نعرفوا نديتيرمينيو لا ستركتور، ان شاء الله غادي نسجلوا 4 لي فيديو وحدين اخرين. اولهم غادي نهضروا فيه ان شاء الله على ديتيرميناسيون ديال لا كومبوزيسيون دونك جلوبال، باش نعرفوا عندنا واحد لاسيد او عندنا واحد البيبتيد ولا بروتين، بغينا نعرفوا غير الكومبوزيسيون جلوبال لي زاسيد اميني اللي كيتكونوا فيها، ما بغيناش نعرفوا لونشينمون ديالهم. دونك اول فيديو نهضروا على الكومبوزيسيون جلوبال. composition en acide aminé. Deuxième vidéo نهضروا فيها على détermination ديال l'acide aminé N-terminal. عندنا واحد البيبتيد وبغينا نعرفوا l'acide aminé N-terminal كيفاش غنديرو وشنو لي تكنيك اللي غنستعملو. عاوتاني لا troisième على l'acide aminé C-terminal ou la dernière vidéo على des acides aminés ou l'enchaînement ديال les acides aminés intrachaîne. نهضروا عليهم les acides aminés intrachaîne. donc هنايا donc l'enchaînement des acides aminés. وحد هنا نكونوا سالينا الكور ديال لي بيبتيد. الكور بيبتيد كما شفتوا ما فيهش بزاف. دونك نسوا الفيديو اللي هضرنا فيها على الكور ديال لي بيبتيد. غيبقى البارتي الاساسيه اللي فيه هي لا ديتيرميناسيون ديال لا ستركتور. دونك هي اللي غنشوفوا ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. ومن هنا لتما كنحييكم والله يوفق الجميع.